بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلاب الصف الأول في ثانوي، النهاردة معادنا مع امتحان التابلت التجريبي 2024 شهر 4 شهر ابريل. المفروض ان 2A نخش على السؤال الأولاني على طول. 2A minus 3B equal كام؟ 2A يعني هعمل 2A يعني 2 times الماتريكس دي، يعني 2A minus 3B كل element هعمله times 2 يبقى negative 2 و4 و6 و2 minus 3B يبقى كل element هنا هعمله times 3 يبقى 0 و9 ونيجاتيف 6 ونيجاتيف 3. كل element minus الكورسبوندينج بتاعه نيجاتيف 2 minus 0 يبقى نيجاتيف 2. 4 minus 9 نيجاتيف 5 و6 plus 6 يبقى equals 12. 6 plus 6 equal 12 و2 plus 3 يبقى equals 5 اللي هو الاختيار دي. سؤال مباشر على طول مفيهوش أي حاجة. طيب بيقول لي the general solution of tan theta equal 1. يعني معنى كده ان الثيتا equal shift tan باي over shift tan 1 اللي هي باي over 4 او 45 زي ما احنا عارفين. ممكن بالكالكوليتور. تمام. طيب الحالات بتاعتها general solution هنقول بلس لما يكون التاني يبقى ان باي مش 2 ان باي، لان ممكن تكون لاين الثيرد كواد يبقى بلس ان باي اللي هو الاختيار برضو الاخير. طيب هنا A equal 3 and 2 و B equal negative 4 and 1 اهي زي ما هي مرسومة negative 4 and 1 دي B وال A equivalent BC. الفيكتور A equivalent to BC. الفيكتور A ده اللي هو ايه؟ اللي هو OA يعني ال A minus ال O اللي هو 3 and 2. تمام. equivalent يعني مكافئ لده. عايز السي، طب ما نقول السي دي اسمها X and Y. يبقى المفروض ان BC A equivalent BC يبقى فيكتور BC equals C minus ال B. C اللي هي X and Y minus ال B اللي هي negative 4 and 1 يعني تبقى X plus 4 و Y minus 1 ده كده equals 3 and 2. يبقى X plus 4 equals 3 يبقى X equal negative 1 Y minus 1 equals 2 يبقى Y equals 3 يبقى negative 1 and 3. تمام. ABC measure في angle B 90 و AB ب 7.3 زي ما موجود على الرسم، و BC equal 15.8 يبقى measure of angle C to nearest minute. ممكن نروح عاملين ايه؟ نجيب الكالكوليتور كده ونقول measure of angle C اهي اللي هي هنسميها ثيتا. يبقى measure of angle C او ثيتا equal shift tan 7.3 over 15.8. شوف الكالكوليتور هتقول ايه اهو. shift tan نقول ايه 7.3 over 15.8. تمام. equal 24 degrees و 47 و 53 يبقى 24 and
48 ده هو الاختيار الأول. السؤال اللي بعده 3n equal minus 2ab equal 3cb plus 5ba. يبقى 3n equals هودي 2ab الناحية التانية تبقى plus 2ab، يبقى 3cb plus 5ba plus 2ab، يبقى 3cb 5ba و 2ab اللي هي 2ab دي اللي هي a minus 2ba. ممكن نغير الإشارة وأعكس يبقى ba، يبقى 5 minus 2 يبقى plus 3ba. تمام، يبقى 3 أخدها common يتفضل cb plus ba يبقى equal ca 3ca. تمام، اللي هي ايه 3b اهو. لو قلنا كده مثلا اهو دي سي بي بلس بي اي اهي سي بي بلس بي اي يبقى ايكوال سي اي. طبعا يبقى ده 3n ونشيل 3 مع 3 يبقى فيكتور n equal CA. تمام، شوف اللي بعد كده OA equal 8 and 2 over 3 2 باي over 3 يبقى البوزيشن فيكتور بتاعت ال A يبقى نقول ال X equal 8 كوساين 2 باي over 3 وال Y equal 8 ساين 2 باي over 3. تمام، 2 باي over 3 يعني 120 يبقى 8 times كوساين 120 اللي هي تبقى نيجاتيف هاف النيجاتيف 4 و8 في ساين 120 اللي هي تبقى 8 times root 3 over 2 يعني equal 4 root 3 اللي هو الاختيار C. طيب نروح بعد كده a force of magnitude 12 كيلوغرام acts in direction north of west. north of west يبقى انا لو جيت رسمت كده directions بالشكل ده اهو وهو جه كده بالشكل ده north of west اهو يبقى هنا ده 12 كيلو جرام. تمام، 30 north of west يبقى 30 مع الأخير يبقى دي 30. طب نحسب الأنجل مع ال OX يعني تبقى 150 لأن ده 180 minus 30 يبقى 150. طيب يبقى ال X equal 12 كوساين 150 على طول كده نحفظها كده، وإن ال Y equal 12 ساين 150 مع الأنجل OX على طول يبقى 12 في كوساين 60 اللي هي نيجاتيف 6 روت 3 اي و12 في ساين 150 تبقى ايكوال 6 يبقى نيجاتيف 6 روت 3 اي و6 جي. طيب هنا دي سيمتريك. يعني ايه سيمتريك؟ يعني A equal A transpose الماتريكس equal transpose بتاعتها. يعني معنى كده ان ال 1 equal ال X 1 equal X ونيجاتيف 1 equals Z minus 1 يبقى Z equal 0 و X equal 1. تمام، وتبقى Y plus 2 equals 5 يبقى Y equals 3 هنجمعهم التلاتة 1 و 0 و 3 يبقى الإجابة 4. طيب a motorcycle ascends with uniform speed 6 meter per second inclined road to horizontal angle of measure theta. الانجل دي theta reach a
the top of inclined road after 5 seconds. وصل بعد 5 ثواني. طب ما هو انا عارف ان الاس او الدي equal v في التي. الفي اللي هي 6 والتي اللي هي 5. 6 times 5 يبقى 30 متر بير سكند. سوري 30 متر بس. 30 متر اللي هو الايه الديستنس. تمام. يبقى ده هيبقى 30 متر. يعني هو بدأ من هنا بسرعة 6 متر بير سكند لمدة 5 ثواني، وصل بعد 5 ثواني هنا. يعني مشي قد ايه؟ مشي 30 متر. تمام. if the height of the top of inclined road، الارتفاع ده اهو بيقول لي 15 متر. يبقى sin ثيتا تبقى 15 over 30 يعني 1 over 2 يبقى ثيتا equal 30 على طول. shift sin ايه ثيتا equal 30. تمام. هنا عايز a plus b minus c، يعني a اللي هي نيجاتيف 4 and 6 بلس ال b اللي هي 6 and 9 minus ال c اللي هي 3 and 2. يبقى نيجاتيف 4 بلس 6 2. 2 minus 3 equal نيجاتيف 1. 6 بلس 9 15 minus 2 يبقى 13. نيجاتيف I بلس 13J اللي هو الاختيار الأخير. تمام. ABCD is parallelogram. E is the point of intersection of diagonal AB minus AE. AB minus AE. مادام طالعين الاتنين من نفس النقطة AB minus AE خد EB على طول. يبقى EB. AB minus AE قلنا على طول في الديفرنس مادام من نفس النقطة يبقى EB. تمام. الاي بي دي اللي هي ايه اهو الدايركشن بتاعتها اي بي اهي. تمام. اللي هي هاف دي بي. صح. هاف دي بي نص الدي بي لان الدايجونال بايسكت ايتش اذر. ماشي. طيب هنا A و B2 square matrix having the same order AB equal BA. يبقى A plus B times A minus B. AB equal BA دي هكذا حالة. أهم حالة منهم إن ال A equal B. إن A equal B يبقى معنى كده إن A plus B يبقى 2A مثلا أو 2B و A minus B تبقى 0 يبقى الناتج 0. طيب ولو ال A equal B يبقى ده برضه equal 0 على طول. تمام. يبقى ده الاختيار على طول ببساطة وبدون تعقيد. طيب هنا use the determinants عشان تجيب الاريا بتاعت السكوير ده. ان انا هقول الايه الاريا قانون الاريا equal half في determinants اللي هو احط البوينتس 0 و0 0 5 نيجاتيف 3 و2 1 1 1 واحسب بقى كده. يبقى ايه؟ يبقى اقول لو انا هنا حسبت اشتغلت بزيرو في الديترمينانس ده، لو انا بفك يعني يبقى زيرو في اي حاجة بزيرو ماينس زيرو برضو في اي حاجة بزيرو. الديترمينانس اللي هنا ايا كان هيبقى بزيرو بلس 1 اخر واحد اللي هو 0 تايمز 2 ماينس نيجاتيف 15 يعني ايه 0 تايمز 2 0 بلس 15 يعني ايكوال 15. يبقى الاريا هاف ال 15 بقى، ما ننساش ان في هاف تايمز 15 يبقى ايكوال 7.5 سكوير يونت اللي هي 7.5. طيب الاي ايكوال ده كي و 6 والبي ايكوال ده الاي بربنديكولار على البي، يبقى ده معناه ان x1 x2 بلس y1 شرط الايه؟ شرط البربنديكولار. ها يبقى الاكس في الاكس اللي هي k تايمز 3k ماينس 1 بلس y تايمز y اللي هي 6 تايمز نيجاتيف 4 اللي هي نيجاتيف 24 ايكوال 0.
يبقى 3k سكوير ماينس k ماينس 24 equals ايه؟ equals 0. خدوا بالكم قال لي ان k ايه؟ بوزيتيف، يبقى نعمل فاكتورايزيشن، يبقى 3k قد k، وهنا تبقى 8 و3 عشان دول كده يدوا 9 ودول يدوا 8، الديفرنس ما بينهم يكون نيجاتيف 1، تبقى دي بوزيتيف ودي نيجاتيف. ما ننساش ان الكي بتكون بوزيتيف، وممكن اعمل الكلام ده بالكالكوليتر بسولفنج الكوادراتيك ايكويشن، يبقى الكي ايكوال نيجاتيف 8 اوفر 3، والكي ايكوالز 3. طبعا قلنا هنستبعد الاجابه دي علشان قال لي مفيش نيجاتيف. تمام. سولف ديت طبعا هنعمل ايه؟ لازم الاول ارتب الايكويشن x بلس y ماينس او بلس 3z equals 5. ادي اول equation. y equals z يعني y minus z equals 0. و 2x plus 2 equal 4z يبقى 2x minus 4z equals negative 2. يبقى delta equals 1 0 2، وال y equal 1 1 0، وال z 3 negative 1 negative 4. ادي الدلتا، دلتا اكس. تمام. تبقى ايه؟ نشيل الايه؟ نشيل الابسوليوت نحطه مكان الاكس، يبقى 5 و0 و2، ونكمل بقى 1 1 0 3 نيجاتيف 1 نيجاتيف 4. طيب دلتا واي، نشيل الواي ونحط بدلها الابسوليوت، يبقى 1 0 2 5 0 ونيجاتيف 2. تمام. و3 ونيجاتيف 1 ونيجاتيف 4. طيب دلتا زد، شيل الزد ونحط الابسوليوت، 1 0 2 1 1 0 و5 و0 ونيجاتيف 2. اطلع القيم، يبقى الاكس ايكوال دلتا اكس اوفر دلتا، والواي ايكوال دلتا واي اوفر دلتا، وزد ايكوال دلتا زد اوفر دلتا. كملها بقى انت، مفيهاش ايه اي مشكلة. تمام. سمبلس فورم 1 ماينس، انا عارف ان الساين سكوير ثيتا بلس كوساين سكوير ثيتا ايكوال 1، يبقى 1 ماينس كوساين سكوير ايكوال ساين سكوير، وساين سكوير ماينس 1 يبقى نيجاتيف كوساين سكوير، يديني نيجاتيف تان سكوير ثيتا. تمام. طيب هنا اعتقد احنا حليناها دي قبل كده، شفت تان اتحلت دي قبل كده. طيب هنا A و B عايزين C، يبقى C اللي هي ال A 1 و 3 بلس A 3B 3B اللي هي 3 تايمز B اللي هي نيجاتيف 6 و 3، 1 و نيجاتيف 6 يبقى نيجاتيف 5 بلس A 3 بلس 3 6 اللي هي الاختيار. طيب بيقول لي if R is the resultant of system of forces F1 و F2 ولحد Fn is given by R equal F1 plus F2 وهكذا. ال I وال J الفاندمنتال، I الإيست والنورث and the system forces meeting at a point R equals 0. الريزلتنت بزيرو يعني equilibrium، يبقى F1 و F2 اهو عايز F3، يعني ده معناه ان F1 plus F2 plus F3 equals 0 equal O0 O vector.
يعني دي تبقى 1 and 1 ال F1 و 2 5 و negative 1 و C هي X and Y equal 0. يبقى 1 plus 5 plus X equal 0. يبقى دول 6 يروحوا الناحية التانية يبقى X equal negative 6. طيب وهنا 1 plus negative 1 plus Y يبقى بزيرو يبقى Y equals 0. ال F equal negative 6I. مفيش J بقى، مش هقول بلس 0 J، لا negative 6I بس. تمام. اللي بعد كده ده equal ده، يبقى معنى كده ان 2x equal ال 8 2x equal 8 يبقى x equal 4 و x plus z equal 7 x plus z equal 7 يبقى ال x ب 4 يبقى 4 plus z equal 7 يبقى z equal 3 7 minus 4. تمام. طيب و x plus y equals 8 ال x ب 4 يبقى 4 plus y equal 8 يبقى ال y equal 8 minus 4 ب 4. طب y plus 3z equal m يبقى ال y جبناها ب 4 3z يعني 3 times 3 equal m يبقى ال m equal 9 plus 4 يبقى equal 13. صح كده ولا ايه؟ المفروض 13. تاني 2x equal 8 يبقى x equal 4 x plus z equal 7 يبقى ال x 4 plus z equal 7 يبقى z ب 3. طب x plus y equal 8 ال x 4 يبقى ال y 4 كمان. طيب y plus 3z equal m ال y ب 4 وال z ب 3 يبقى 3 times 3 9 plus 4 13. تمام مظبوط. يبقى ال m equal 13. طيب c equal a plus 3b اعتقد حليناها. طيب if the order of the matrix A2 and 3 و B3 by 2 عملنا لهم times يبقى قلنا A2 by 3 times ال B3 by 2 مادام ده equal ده يبقى ينفع اعمل multiply. طيب يبقى المالتبلاي ايه بقى؟ 2 by 2 الاتنين اللي بره 2 by 2. A B C D is parallelogram. عايز بي دي يبقى كام؟ طيب ما هو انا ممكن اجيب مادام بارالوجرام يبقى الدي ايكوال A بلس C ماينس B على طول كده. يبقى الدي A بلس C يبقى 2 ونيجاتيف 1 بلس C اللي هي 4 and 4 تمام ماينس البي اللي هي 7 and 1 يبقى 2 plus 4 6 minus 7 negative 1 negative 1 plus 4 3 3 minus 1 ب 2 يبقى negative 1 and 2 تبقى دي دي. هو عايز بقى بي دي بي دي يعني دي minus البي يبقى الدي اللي هو ايه negative 1 و 2 minus البي اللي هي 7 and 1 negative 1 minus 7 يبقى negative 8 و 2 minus 1 1 يبقى negative 8 and 1. طيب عايز B1 3 الصف الأول الكولم التالت الصف الأول العمود التالت اللي هي دي 4. طيب B3 1 الصف الثالث العمود الأول 4 minus 4 equals 0. طيب if a body moves in straight line 3 distance from origin point 3
meter in the east, then move to a 4 meter in the north. تمام. and then return to origin. رجع للمكان نقطة الأصل، رجع يبقى displacement بزيرو. مش محتاج إن أنا أحسب حاجة. طيب هنا if A parallel B يبقى المفروض x1 x2 x1 y2 minus x2 y1 equals ايه؟ equals 0. أو إن أنا ممكن أجيب السلوب اللي هو k minus 2 over 3 equals 3 over k minus 2. تمام؟ يبقى أنا لو عملت كده يبقى k minus 2 power 2 equals 3 times 3 9. يبقى k minus 2 equal positive و negative 3. يبقى ال k minus 2 equal 3 أو k minus 2 equal negative 3. يبقى k equal negative 3 plus 2 يبقى negative 1 و k equal 5. يبقى هي 5 هي negative 1 بس هو قال لي k belong to ايه؟ r negative يبقى negative 1. طيب the value of determinant هفك الديترمينانتس. خدوا بالكم لما يكون عندي صفين زي بعض أو عمودين زي بعض يبقى الناتج equal 0. طيب والايدنتيتي اللي هو 1 1 1 0 0 0 0 الناتج بتاع الايدنتيتي equal 1. يبقى طبعا هنا ان ده هيكون less than where identity is identity يبقى ده بيكون 0 اقل من 1 يبقى less than 0 less than 1. الفاليو بتاع ده اقل من الايدنتيتي. تمام. حلينا دي قبل كده. ال A عايز البولار فورم يبقى نجيب النورم والثيتا. نورم ال A اللي هو روت نيجاتيف 6 سكوير بلس 6 سكوير يعني 6 روت 2. طب والثيتا فين بقى؟ احنا في السكند. نيجاتيف بوزيتيف يبقى في السكند. تمام. يبقى الثيتا ايكوال 6 over negative 6 يبقى negative 1. يبقى shift tan theta negative 1 يبقى theta equal 135 اللي هي 3 باي over 4. طيب هنا normal A برضو نفس الكلام يبقى root 1i plus negative 3 squared يبقى equal ايه؟ root 10. طيب هنا كوتان x minus 1 minus كوسيك x minus half. هقسم الصفحة على طول يبقى يا اما كوتان x equal negative 1 يبقى ال x equal كام؟ يبقى equal 45 بس هي negative 1 يبقى عندي احتمالين. ها يبقى x equal shift كوتان negative 1 يبقى عندي احتمالين يا اما ال x equal في السكند او في الفورث. في السكند تبقى 135 وفي الفورث 315. وهنا كوسيك x equal half يبقى كوسيك معلوم بالساين يبقى ساين x equal 2. الساين ايه؟ ما بيكونش 2 يبقى عندي الإجابتين دول اللي هم دول 3 باي over 4 و 7 باي over 4. هنا بيقول لي دي trigonometric form أو triangular form سوري إن دول كده بزيروز. المثلث ده زيرو يبقى الناتج 1 times BD times CD. تمام. BD times CD اللي هو D8 سكوير. DA سكوير من أقليديا DA سكوير equal DB times DC. هنا عايز 2A minus 3B أعتقد حليناها. ها يبقى هنا 2 times 3 ب 6 6 بلس 2 يبقى 8 و negative 2 minus A
نيجاتيف 4 minus 5 يبقى نيجاتيف 9. طيب prove that دي 1 plus 10 over a 1 plus 10 over sin theta plus a plus cosine theta. لو احنا جينا قلنا 1 plus 10 دي يعني 1 plus sin theta over cosine theta over sin theta plus cosine theta. تمام، سوري 1 plus 1 لوحدها. طبعا نجيب common denominator يبقى sin theta over cosine theta، وهنا ال1 يعني cosine theta over cosine theta، وتحت هنا sin theta plus cosine theta، يبقى هنا في cosine theta تحت اهي، وفوق يبقى cosine theta plus sin theta، وهنا في sin theta plus cosine theta اللي هي دي زي دي، يبقى الإجابة 1 over cosine theta اللي هي تبقى sec theta. يبقى احنا كده عملنا البروف. طيب هنا MA plus MC prove that MA plus MC equal BM. طيب MA plus MC ده تراينجل اهو، والاف ميد بوينت زي ما هو عامل، يبقى المفروض ان MA plus MC equal 2MF، وفي نفس الوقت ان انا عارف ان BM equal 2MF عشان M is point of intersection of median، يبقى من from 1 و 2 دي على طول باختصار يبقى MA plus MC equal BM. ده كان الامتحان، الأسئلة اللي جت عندي في الامتحان سواء المقالي أو اللي تشوز اللي جه في الامتحان التجريبي 2020. شكرا ونشوفكم على خير إن شاء الله.